السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش نصوبوا منيو اللي هو ديجا كان سوجي ديال واحد الفيديو واحد اخر. مي غنركزوا دابا على باغمي لي منيو ايتم ديال هذا المنيو غيكون واحد المنيو ايتم اللي هو عباره على تشيك بوكس منيو ايتم، بمعنى كيمكنني انني نكوشي كازا كوشي كيبان لي حدا اوبسيون نكوشيها، نقد نكوشيها ولا نديكوشيها، وغنشوفوا الطريقه كيفاش نبروغراميها. حيت الأغلبية ملي كيكون عندي شي كازا كوشي، شي منيو فيه شي كازا كوشي بحال هكا، تتكون ديجا ملي كنكوشيه ولا كنديكوشيه كيشونجي لا فالور ديالو، يعني التكست اللي كاين على الانتيريور ديالو كيبدلو، بلوس كيدير شي تريتمون معينة. دونك حنا ما غنطيقوش للتريتمون اللي خاصو يدير، حنا غنتريتيو كيفاش نقد اون فوا يكون كوشي نشونجي لا فالور ديال ليتيكيت، ولا كنديكوشا ندير فالور وحدة اخرى. مي نفس لوندغوا فين غنديرو لا بروغراماسيون ديال شونجمون ديال ليتيكات هي نفس البلاصه فين خاصها تزاد تريتمون الا كانت عندنا شي تريتمون معينه اللي كنعيديرها هاد لوبسيون هادي. واخا. والحاجه الثانيه غنشوفو كيفاش كنزيدو هاد لي مونيك هادو كيكونوا دي راكورسي، بمعنى الا شفنا هنايا عندنا اف تحت منا واحد الخط، ان تحت منا واحد الخط، بمعنى الا كليكيت في الكلافي على اف اوتوماتيكمون غيمشي لي ليديسيون فايل، الا كليكيت على ان اوتوماتيكمون غيدير لي اوبن. دونك هنايا كيفاش اننا ناجوتيو هاد لي منيمونيك هادو، كيفاش اننا نزيدو هاد الخط، ولكن هاد الخط ماشي خط بوحدو، راه خط زائد انه كيخليني انني ناكسيليري الباركور ديال المنيو ديالي. يعني الا درت اف غيدير لي فايل مباشره، الا درت ان غيمشي لي اوبن مباشره. دونك هنايا هاد لي منيو كيعاونونا فين في ليوتيليزاسيون ديال المنيو ديالنا. وغنحاولوا نشوفوا مع هادو نشوفوا ياش لي بروغراماسيون ديال لي تشيك بوكس منيو ايتم. نتوكلوا على الله نحاولوا نصوبوا الكونستركتور ديالنا. غنديروا مانيبيولاسيون تشيك بوكس، مانيبيولاسيون تشيك بوكس. دونك غنكريي شي فونيتر، غندير جي فريم اف ايغال نيو جي فريم باش نكريي شي فونيتر. دونك هاد الفونيتر غنحاول نسميها جي منيو، جي منيو exemple. دونك واحد الحاجه هي نقدروا ندخلوها في هذا الكور هذا، هو انه ملي كنفيرمي شي فونيتر راه ما كتفيرماش لابليكاسيون. الا بغيت نكون نربط لا فيرميتور ديال الفونيتر مع الفيرميتور ديال لابليكاسيون خصني نزيد واحد لانستركسيون. دونك غنحاولوا بعدا نتيستيو هذا الكود هذا اللي درنا دابا، نقولوا set visible true، وغندير هنا f بوان set size ونعطيها une taille، هذا نديرو 400. دونك عطيناها لا طاي ديالها. نيكزيكوتيو هاد الشي جوست هاد لابارتي اللي درنا، عندنا ندير مانيبيولاسيون بوب اب منيو، ها هي بوان فيك نيو بيان سور لان هذا كونستركتور ماشي ميثود، خصنا نعيطولو بنيو. تشيك مانيبيولاسيون تشيك بوكس ايتم، هنا سميناها مانيبيولاسيون تشيك بوكس منيو ايتم ان اكزيكوتيو. دونك هنا هذا هي لا فونيتر ديالنا، نتمنى راها اون كور ديكزيكسيون، يعني البروغرام ديالنا راه خدام، راه موقفش ما واقفش. غنحبس لا فونيتر ديالي مازال خدام، يعني مازال هي مانيبيولاسيون كذا راه اون كور. هادي باش تكون واقفه خصها تكون هادي مزايله، يعني هنا راه تيرميني مانيبيولاسيون، هذا راه تيرميني. يعني واخا كنوقف ماشي بالضروره ان ديما لي فونيتر ديال لابليكاسيون ديالي اي فونيتر نوقفها توقف لي لابليكاسيون، مي دي فوا كتكون هذيك هي لا فينيتر. نورمالمون لا فينيتر اللي كتكون فيها المنيو كتكون هي لا فينيتر برينسيبال، يعني خصني غير كليكي تفيرما لابليكاسيون توقف. مي دابا راها مازال اون كور ديكزيكسيون. دونك هنايا كنزيدو واحد لانستركسيون اف بوان كنربطوها مع لا فيرميتور ديال لابليكاسيون، كنقول له set default close operation، وهنا كنديروا له جي فريم
جي فريم فيها واحد دوني مومبر اللي هو كونستانت بوان اكزيست اون كلوز، يعني فيرم لابلي اون منين نفيرمي انا لا فينيتر ديالي تفيرما لابليكاسيون، تفيرما لابليكاسيون. دونك هكا الى اكزيكوتيت غنمشي نفيرمي هادي. دونك كيما شفتيو لابليكاسيون هي حبسات. ندوزو دابا من المنيو. عادة ديما عندنا واحد المنيو بار، ديما منيو بار كنديبلاسيو فيه دي جي منيو ديالنا. دونك هذا جي منيو وهادو دي منيو ايتم. دونك غنديرو بعدا جي منيو بار، غنكريي جي منيو بار ديالنا، جي منيو بار نسميه منيو بار ايكال نيو جي منيو بار. دونك ها حنا كرينا جي منيو بار ديالنا. اي ابخي غنكريي جي منيو، غنكريي جي منيو، غنديرو جي منيو هكا ايكال نيو جي منيو. وهاد المنيو هذا غنعطيه ياش ليتيكات ديالو. هاد المنيو ليتيكات ديالو هي فايل، غنكتب له هنا فايل بوان فيرغول. اي ابخي هنا هاد المنيو هذا غنأجوتيه في المنيو بار ديالي. غنقول له منيو بار، منيو بار بوان اد منيو. احنا زدناه في المنيو بار ديالنا. اي غنأسوسي المنيو بار ديالي لا فينيتر ديالي. غنقول له اف بوان سيت جي منيو بار ونقول له منيو بار. دونك احنا اسوسينا دابا ياش المنيو بار ديالنا لا فينيتر ديالنا. دونك هنا علاش عطينا هاد ليغور شونج دو منيو بار صحيحه. منيو بار عندنا بي ماجيسكول. دونك هنايا غنمشي نديرها بي ماجيسكول اكزيكوتي. دونك عطاني دابا فايل، عطاني فايل هنايا. هاد الفايل اللي عطاني الا انتبهنا في ليكزيكسيون ما فيهاش ديك الخط تحت اف، يعني ديك المنيمونيك ديال اف خط تحت منها كيخلينا اننا نسيليكسيونيو الفايل بسرعه في المنيو، كتكون افضل باستعمال لي توج راكورسي الكلافي. دونك هنا غنفيرمي هادي. الا بغينا ناكتيفيو هاد المنيمونيك غنقول له منيو بوان سيت منيمونيك ها هي. وموراها كنحدد الكاركتير اللي غنخدم به. هنا راه كتاخد كاركتير، اما ديجا هما مصوبين واحد لا كلاس سميتها كي ايفنت اللي اترافير هاد كي ايفنت كتحدد الكاركتير اللي بغيتي. هنا راه كاينين لي كاركتير كاملين هما في كا 5 هو 5، 6 هو 6. دونك هادو كاملين لي كاركتير اللي عندنا في الكلافي كلهم. دونك حنا شنو باغيين في فيكا كما نشوفو هنا انهم كلهم كيبداو في فيكا كلهم. يبقى لي شنو انا بغيت ندير فيكا تيري دلويت باغي اف. هاي قلت له فيكا اف بمعنى انه هو غيمشي يسطر ديك الساعه على اف. والحاجه الثانيه انه ملي غنكليكي انا على اف في الكلافي ديالي شنو غيدير غيسيليكسيوني اوتوماتيكمون فايل. دونك قلنا له اسيدي بعدا اف فايل راه تكون تحت منها خط فيكا اف فايل تكون تحت منها خط. والحاجه الثانيه هاد الوسيله هاد البوطون اف يخليني ناكسيدي الفايل بسرعه. دونك ها هو المنيو ديالنا كاين. غنحاولوا نيكزيكوتوه. دونك ها هي اف تحت منها فايل، اف تحت منها فايل، تحت منها الخط ديالها. راني كليكيت على اف راه تسيليكسيونات. دونك هنايا فيرمي هادي. اي ابخي غنحاولوا دابا نكرييو. عندنا في المنيو ديالنا عندنا واحد اوبسيون عاديه اللي سميتها اوبن. منيو اوبسيون عاديه اللي سميتها اوبن. دونك هنا غنمشي ندير جي منيو ايتم، جي منيو ايتم هكا نسميها منيو ايتم ايكال نيو منيو ايتم، نيو جي منيو ايتم، جي منيو ايتم هكا. هنا ممكن راه عندها واحد البارامتر كياخد هيا
كياخد تكست والمنيمونيك. كياخد تكست والمنيمونيك، يعني ليتيكيت نقدر ندوزو مباشرة ديالها راه مكتوبة اوبن. انا نكتب هكا اوبن. والحاجة الثانية حتى هي ممكن ندوزها مباشرة هنايا، هي كي ايفنت. كي ايفنت راها كلاس ديجا بريديفيني بوان. نقول له فيكا او باش يكون عندي خط تحت الاو. خط نديرو ان باش يكون عندي خط بحال نص ليكزومبل. فيكا تيري هكا ان بوان فيرغول. دونك هكا بمعنى قلنا له دير لي واحد المنيو ايتم سميتو اوبن ولا ياش، وتجي دير لي خط تحت ان. دوك هاد المنيو ايتم راه لحد الان راه مازال ما اجوتيناه في المنيو ديالنا. نقول له منيو بوان اد شكون منيو ايتم. منيو ايتم منيو ايتم. دونك ها هو تاجوتا. نديرو واحد تيست اكزيكوتي. دونك هنا عندنا فايل. انا راني كليكيت على ان، هي كنكليكي هكا على ان راه تيسيليكسيونيها، يعني بحال اللي كليكيت عليها، بحال اللي مشيت هكا كليكيت بيدي على ان. كنكليكي بلا سوري كتمشي، ولا كليكيت حتى بالكلافي على ان كتمشي. دونك ماشي هي بحال اللي تريت المنيو اون فوا كتكليكي على شي حاجه كيدير واحد التريتمون. يعني هو لحد الان مازال ما بروغراميناه، يعني كنكليكي حدو يمشي. ابخي غنكرييو ديك لوبسيون ديالنا تجي منيو ايتم، جي تشيك بوكس منيو ايتم. تشيك بوكس منيو ايتم. غنكرييو لا دوزيام. نديرو هكا تشيك بوكس منيو ايتم ايغال نيو جي تشيك بوكس منيو ايتم، ونعطيوه لوبسيون ديالو ايغال نيو جي تشيك بوكس منيو ايتم، ونعطيوه شنو بغينا تكون مكتوبه اوبسيون 1. اوبسيون هكا تيري 1 بوان فيرغول. نقدو تا هذا نفسو نقولو له تشيك بوكس منيو ايتم بوان سيت منيمونيك ونعطيوه لا فالور اللي بغينا. كي ايفنت بوان فيكا. نشوفو شنو هي غتكون لا فالور. دونك نقدو نديرو باغ اكزومبل فيكا تيري في هكا. بمعنى لا، ولكن مكفيش اوبسيون 1. حنا عندنا اوبسيون 1. نشوفو لي كاركتير. نديروها باغ اكزومبل في، نديرو تما عندنا فاليو 1، هنا عندنا اوبسيون 1. واخا نديرو هنا فاليو 1، هنا فاليو 1 وغنسيليكسيونيو في فاليو 1 وغنسيليكسيونيو في. هذا المنيو تشيك بوكس منيو اد حتى هو خصنا ناجوتيوه المنيو ديالنا. منيو بوان اد تشيك بوكس منيو ايتم. تشيك بوكس منيو ايتم غناجوتيوه في المنيو ديالنا. كونترول اس اكزيكوتور. دونك عندنا هنا فايل وعندنا فاليو 1 وعندنا هذا جا هو الاول. علاش؟ لانه هو دابا راه كنكليكي عليه كيتكوشا ولا كيديكوشا. اوبن ها هي. مي جا الاول حيت اجوتيناه هو الاول في المنيو، دونك غندوز ناجوتيه هو الثاني باش يجيني هو الثاني. يعني تناجوتيو ديال اوبن عاد ناجوتيو هادي لا فاليو. دونك هكا هاهما كاملين بلي مونيك ديالهم كيخليونا اننا نديرو لوبيراسيون بسرعه. نكليكي على في، ها هي ولات كوشي. انا غنكليكي ماشي بلا سوري، غنكليكي بالكلافي ها هو ولا هادي كوشي. نكليكي بالكلافي ها ولا ها كوشي. دونك كيخليني ناكسيدي في المنيو. هاد لي منيو كيكونوا مهمين في لي منيو، ودايوغ ديما كنلقاوهم كاينين في لي منيو. دونك هنا حنا بغينا دابا اون فوا نكليكي هنا. الا كان كوشي تبان لي فالور، ولا كان ديكوشي تبان لي فالور واحده اخرى. الا كان كوشي تبان لي فالور،
ولا كان ديكوشي، يعني هاد لا فالور هاد ليتيكيت كتبدل الاغلبيه كي ملي كيكون عندي تشيك بوكس، هاد لا فالور هادي كنبدلوها. دونك غندوزو للبروغراماسيون ديال المنيو ايتم ديالنا. مي هاد المره غنبروغراميوها بطريقه واحده اخرى. نقدروا نديروا لها باغ اكزومبل تشيك بوكس هكا، تشيك بوكس منيو ايتم، تشيك بوكس منيو ايتم، ونقدروا نديروا لها بوان اد اكسيون ليستنر، يعني بوان اد اكسيون ليستنر مباشره. اد اكسيون ليستنر هي مباشره، ونديروا التريتمون ديالها. نقدروا نديروا هكا، ونديروا هنا نيو اكسيون ليستنر. مي نقدروا نديروا نكرييو كلاس انترن هنا. حنا فين دابا؟ حنا في الكونستركتور. شوفوا شنو نقدروا نديروا. نقدروا هنا باغ اكزومبل نجي ندير هكا اكسيون ليستنر، اكسيون ليستنر، نسميها شنو ما اوبجي هذا راه اكسيون ليستنر ال ايغال نيو اكسيون ليستنر. باش تكريي اون انترفاس راه خصك لابد تامبليمونتي هاد لا ميثود هادي. دونك دابا شنو درنا؟ مشينا كريينا اوبجي دو تيب اكسيون ليستنر انترن هنا، يعني في قلب ياش مانيبيولاسيون تشيك بوكس في قلب الكونستركتور. دونك اول حاجه هاد ال انا نسميها تكون هذه هي ال خاصه باش بتشيك بوكس، يعني هذه غتكون خاصه بالتشيك بوكس ديالنا. يعني عندي هنا ال هكا تشيك بوكس منيو ايتم، يعني اكسيون ليستنر تشيك بوكس منيو ايتم. غنشوفو دابا اول حاجه خصني نريكوبيري البوطون. ملي كنكليكي تما راني كنكليكي على من؟ على تشيك بوكس منيو ايتم. يعني اول حاجه خاصني يكون عندي بوينتر على البوطون ديالي. هنا الا ربطنا هذه مباشره جوست مع تشيك بوكس منيو ايتم، يعني هاد لاكسيون ليستنر افيكتيناها جوست لهذا، يعني غتبقى خدامه على هاد لما هادي بحال حيت هي شنو سميناها ال تشيك بوكس موني ايتم. يعني في لافان خصني نافيكتوها جوست لهذا، حيت هاد لا فونكسيون هادي ما عنديوهاش ليل بزاف ديال لي زوبسيون، ممكن نديروها ليل بزاف. دونك هنا شوا في هاد الديفلوبمون ديال هاد ليكزارسيس هذا. اول حاجه غندير له هنا سيسو، غنقول له افيشي لي غير في الكونسول تشيك بوكس منيو ايتم. هادي تشيك بوكس منيو ايتم بوين نشوفوا is selected ها هي. دونك غنافيشيوها واش راكوشي ولا لا. دونك هنا نمشي هكا نكليكي على هادي، ما افيشا لي حتى شي حاجه. ها هي كنكليكي ما كيافيشي لي والو. علاش؟ لان مازال هاد لاكسيون ليستنا واخا كريناها مي ما ربطناهاش مع التشيك بوكس مني ايتم ديالنا. هنا خاصني نقول له تشيك بوكس مني ايتم، تشيك بوكس مني ايتم بوان اد اكسيون ليستنا، اد اكسيون ليستنا، ونعطيه ال تشيك بوكس مني ايتم. يعني دابا ملي ربطت هادي تشيك بوكس مني ايتم مع ال، بمعنى اون فوا نكليكي على هاد التشيك بوكس هادي غيعيط مباشره لهاد لا فونكسيون اكسيون بلون، وهادي غتافيشي واش راه سيليكسيوني ولا لا. نكوشي اكزيكوتي فايل فولي ترو. شوف ها هو كوشي ديكوشي فولز، كوشي ترو فولز. دونك حنا غنعتمدو على هاد لا فالور هادي باش نعرفو واش غنديرو هنايا بوليان، نديرها بوليان هكا selected ايغال. يعني غناخد دابا لا فالور ديالو واش راه كوشي، غناخد لا فالور ديالو واش راه كوشي. دونك هنا غنديرلو if selected الا كان كوشي غنديرو تشيك بوكس ديالنا غنشونجيو التكست ديالو، يعني ليتيكيت ديالو غنبدلوها. هادي بوين سيت تكست، نعطيوه التكست اللي بغينا. الا كان كوشي نعطيوه شي تكست، باغ اكزومبل نقولو له فاليو كانت فاليو 1 نديرو فاليو 2 هكا. ونمشي نديرو else
else إلا مكانش كوشي غنقولولو check box menu item point set text ياش value tiré 1 et نexécuter file غنمشي نكليكي هنا شوف نكليكي نشوفو دابا ها هي فاليدو تبدلات عاوتاني نكليكي ها هي فاليو 1 وهكا ممكن نبروغراميو. ممكن الا كان عندي شي تريتمون معينه نقدو الكود ديال التريتمون ديالنا الا كان كوشي نزيدوها في هاد البلاصه هادي هنا نشونجيو لا فالور ونديرو له التريتمون ديالو شنو غيدير هنا نكتبو لي زانستركسيون ديالو ولا كان ديكوشي بنفس الطريقه نقدروا نزيدو في هاد الحاله هادي هنا وهنا نديرو تريتمون ديال هاد البوطون هذا. كنتمنى يكون هاد الشرح واضح لهاد لي منومونيك زائد كيفاش انني نكريي اوبجي تجيب اكسيون ليست نكرييه ونديرو له لامبليمونطاسيون ديال اكسيون بيرفورمانت وعاد نافيكتيه لاش عاد نافيكتيه للايتم ديالي. يعني ما دزناش مباشره ما درناش تشيك بوكس موني ايتم بوان اد اكسيون ليستنا ودرنا له اون بارامتر ديالو نيو اكسيون ليستنا مشينا كرينا اوبجي دو تيب اكسيون ليستنا مي هاد المره في قلب كاريمون الكونستركتور ديالنا. كنتمنى الكود يكون واضح وكنتمنى ان الشرح يكون ميسر. ما تبخلوش علينا بلي كومونتير ديالكم والتعليقات ديالكم والسلام عليكم.